نتفكر في ايامات تاع بكري كيما كنا صغار، مكانش عندنا عقول، كنا نخمو وحد التخمام bizarre. تفكرت واحد النهار كنت نلعب في البالو هكا، من بعد عطشت طلعت للدار نشرب كاس ما، ما خلانيش بوي نخرج، كرهت النهار اللي زدت فيه. لا لا، وكيما كنا صغار وكنا نلعبو بالكوابس بالحطاب ولا كش ما حاجة، وتضرب واحد ونقولو تقتلو ما يموتش حتى تقسم له بالله، اقسم بالله غتموت دوكا باه يموت. الوقت كيما كنا صغار، هذيك النبتة ولا l'éponge هذيك اللي كانت تعقب على الطريق تمشي، ليك ليك الشيطان راه فايت، ونعفسو عليه باه نقتلوه. باسم انا ماشي مليح، انا رخيص، انا رخيص انايا. والبالو كيما كنا صغار، الماتش يبدا من 8 تاع الصباح ويخلص الاذان تاع المغرب تفرقوا. وكي يتكاسي واحد يقول لك اعطيني coup franc، ما تمدلوش، يقول لك اقسم بالله تعطيني coup franc تمدلو. الاول حاجة اللي remarquيتها كيما كنا صغار، l'éducation عندنا كانت bizarre، القراية عندنا كانت anormale. كي يعلموا طفل صغير ولا يقولوا له ريح هنايا ولا جمع هنايا، كيفاه شيشي روح دير نيني، مالك وليدي فيك دودو. بعد طفل هذاك الصغير كي يتربى ويكبر منا يروح لصاحبه ويقول له عليك اني طحت الطيحه راه فيا دودو. والحاجة ال bizarre كاع كي كنا صغار، نجي ليك انت نقول لك الساعي تبغي الشا ولا الرا، تقول لي الشا، بعدين نتخلع نروح نجري الجماعة، ليكم ليكم السعيد راه يبغي الشا، راه يبغي الشيطان. نختمها لك بمقولة تاع les توم كروز تاعنا اللي راهم في التيك توك، اللي راه كل يوم يخرج لك بمقولة جديدة. بصح هذه مقولة vraiment رائعة صراحة وأثرت فيا: عيش سعيدا في الأيام ولن تعود.